نتمنى تكونوا لاباس عليكم. كما شفتوا في العنوان اليوم ندير لكم اكثر فيديو مطلوبه سور ماشين هاد الشهرين الاخرى. اشاك فاش نحط شي فيديو كتقولوا لي في لي كومونتير فوقاش ديري لنا لا فيديو فينا تجاوبي على الاسئله ديالنا كونسيرنون لي زيتود ان فرانس. دونك اليوم جاوبكم على كاع التساؤلات ديالكم اللي خليتوا لي في لا فوتو اف ا كيو. ما تنساوش تبقاو حتى الاخر د لا فيديو حيت عندي لكم اون بيتيت سوربريز. قبل ما نبدا هاد لا فيديو غنقول لكم الا كنتو جداد مرحبا بكم في لاشين. ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك والجرس اللي حدا باش يبقى يوصلكم كاع الجديد ديال القناه. ولا عجبتكم لا فيديو عاونوني بلا جيم ديالكم ولا بارطاج كوم سا نوتر بيتيت فامي تزيد تكبر. ودابا ندوزو لا فيديو. اول سؤال عندي هنا من يورا. قالت لي بيل تبارك الله عليك زينب، j'adore tes vidéos, je veux savoir s'il te plaît le nom d'une bonne faculté des lettres en France, merci. كما كتقولي لكم في هذا الفلوغ انا جيتي بريبا سيانتيفيك ماث فيزيك، يعني غادي نعطيكم بلوس دانفورماسيون على المجال اللي انا فيه حيت سي نورمال يكون عندي فيه بلوس دانفورماسيون. مي كونسيرنون لي فاكولتي دو لتر تقدري تلقاي في كاع لي فيل اون فرانس دي فاكولتي زوينين. الكونساي اللي نقدر نعطيك هو فاش تكوني كتعمري سالي دي فيل صغار اللي غتكون عندك لا بوسيبيليتي انك تقبلي فيهم اكثر وكتكون فيهم المعيشه ولو نيفو دو في طايح شي شويه، حسن ما تمشي لدي غروند فيل كيكون اولا الكرا غالي وكيكونوا لي فاكولتي دافع ليهم ان غران نومبر من لي ستوديون في المغرب. لا كيسيون الاخرى من ندى اجراوي، جيسبر ما كنتش كنطق فونو ماشي هما هذوك. قالت لي انا بغيت نسولكي علاش كتقراي زعما لا برونش اللي دايره وكي درتي مشيتي وشكون كيتكلف لك بالمصاريف ديال الكرا وديال الماكله اكسيتيرا. بالنسبه لا برونش اللي دايره انا كنوجد اون دوبل ديبلوماسيون في دون اون ايكول دانجينيور. وكي درتي مشيتي وشكون كيتكلف بالمصاريف؟ بالنسبه للمصاريف مي بارون هما اللي مكلفين لي بالمصاريف. وكيفاش درت مشيت انا درت بريبا مات فيزيك في المغرب ومن بعد دوزت لي كونكور دفعت باش ندوز لي كونكور فرونسي. وفاش جيت دوزت لي كري عاودو عيطوا لي لوغال ودوزت لوغال. فاش تقبلت في ليكول من بعد عاد جيت. سلام زينب، كنتابعك دائما. انا عندي 3 ديال الكيسيون. واش مزيان نجيو مورا الباك ولا كانوا عندها شي سلبيات اشنا هما؟ بالنسبه واش غتجي مورا الباك او لا حتى من بعد سا ديبون على انتي شنو باغا ديري، شنو هو لو كورسوس اللي باغا تبعي. بالنسبه للسلبيات اللي يقدروا يكونوا عندك الا جيتي مورا الباك هو كوتي الا كنتي واش تو كابابل انك غتقدري تسكني بوحدك، تو بو جيري القرايه او ميم طون انك غادي تدخلي للدار غادي تلقاي ما عند تغسليهم غادي تلقاي الدار تجمعيها ما يكونوش معاك تي بارون بيان سور اللي غادي تجي غادي تلقاي ماكله واجده غتلقاي طون اللي مقاد. واش تو كابابل انك تجيري المسائل ديالك كوتي وراق لان خاصك تقادي الوراق تقلبي على الكرا داكشي واش تقدري تجيريه فلاش ديال 18 او لا حتى تقراي كيلكو هكا شي عامين ولا 3 سنين في المغرب عاد تجي هادشي سا ريفيان ا توا و سا ريفيان حتى الكورسوس اللي باغا تبعي. واش بغيتي ديري تاخدي دي او تي في المغرب عاد تجي تكملي اولا بغيتي تجي هنا نيشان ديري لا ميديسين اولا تبداي من الاول فاكولتي سا ديبون على حساب شنو بغيتي ديري. السؤال الثاني واش كاين شي بورس للتلاميذ اللي بغاو يجيو مورا الباك؟ سارت كاينين دي بورس جو بونس في المغرب كاين واحد لا بورس مي ما كيعطيوش اون غروند سوم. انا ما كان انا ما دافعه حتى شي بورس مي سي سور كاينين. غتقلبي في انترنت غادي تلقاي بلان دو بورس و لي موداليتي باش تدفعي ليهم وكيفاش غادي تقدري تاخديهم. واش الطلبه المغاربه كتلقاو العنصريه؟ واش عمرك تعرضتي ليها؟ هاد لا كيسيون بون فكرت شي شويه قبل ما نجاوب. قبل ما نبدا نفيلمي لا فيديو قريت لا كيسيون. هاد لا كيسيون فكرت شويه ما عقلش الصراحه علاش شي مرات تعرضت للعنصريه زعما في ليكول اولا شي حاجه لي بروف كيتعاملوا عادي بحال اللي كيتعاملوا معايا بحال اللي كيتعاملوا مع لي زوطر. سارت كاينه العنصريه في اون فرانس مي انا عمري ما طحت في موقف بحال هكا. السؤال الاخر من عند حبابي فاتي. هاد البنت هادي ديما كتكومونطي لي في يوتيوب وفي انستغرام عقل على البسودو ديالها. ميرسي بوكو ما شيري بوغ التتبع ديالك الماشين. قالت لي salut Zenoba, alors de 1 t'es adorable continue, de 2 pour les questions j'en ai trop, le premier est pour le visa garant, logement, hébergement. Comment t'as fait في لي بروميي جور؟ كنتي بوحدك اولا كاين شي حد من لا فامي عندك؟ انا فاش جيت هنا ما عندي حتى شي واحد من لا فامي هنايا في فرنسا كامل ما عندي حتى شي واحد ما كنعرف حتى واحد.
دونك اول مره جيت سيتي بور باسي لي كونكور. جيت مع لو ديريكتور ديال ليكول، هو اللي كان مكلف لينا بداك الشيء. مي من بعد فاش رجعت ندوز لغه رجعت بوحدي. سيتي بور اون بيريود دو 15 جور. دونك انا تكلفت بور لا ريزيرفاسيون فينا نجلس ديك المده وداك الشيء. مي من بعد فاش رجعت باش نقرا هنا في البدايه د العام، جيت قبل من ليكول بشي 15 جور بحال هكا. كنت مرسيه الكرا من تما. اويلي هاد الدبانه غتبان راه كبيره، كطلع ليا فوق راسي يا ويلي. بالنسبه للكرا كنت مرسيها قبل ما نجي. كاينين دي سيت غادي نخلي لكم ان سيت في رابط نفو فين كنقلب انا على اللوجمون عاده في كاع هاد الاعوام اللي كنت جالسه هنا. اشاك فوا تنبغي نبدل اللوجمون فيه تنقلب. سي لو بون كون جو بونس تكونوا عارفينو. جي كونتاكتي هذيك لا بيرسون ورصيت معاها وداكشي. وانا ننصحكم واحد النصيحه، هو انكم من الاحسن تجيو هنا عاد كريو، خذوا واحد اليومين ولا 3 ايام في شي اوتيل وقلبوا على خاطركم. حيتاش اولا انا فاش هضرت معاها من بعيد قالت لي هذيك الدار قالت لي 5 مينوت دو ليكول، وفاش جيت لقيتها بعيده فريمون بعيده 5 مينوت بالبوس وما تديرهاش. وماشي بحال داكشي اللي شفت في لي فوتو، بحال داكشي اللي لقيت. ولقيت هذيك الدار فريمون جايه في واحد في العروبيه، ماشي كاع حتى في لو سونتر ديال لا فيل. دونك فيت اتونسيون. وسورتو في هذا لو سيت هذا ردوا بالكم من لي زارناك. كاينين بزاف غادي يبداو يقول لكم لا صيفطوا لنا الفلوس وداك الشيء. ما صيفطوا حتى شي واحد شي حاجه الا ما شفتوش الدار، الا ما مشيتوش وشفتو تلاقيتو السيد وسنيتو الوراق. ما تصيفطوا لا كوسيون ولا حتى شي حاجه. كيكونوا دي زارناكور كيقول لك صيفط لينا الكوسيون باش زعما نريزيرفيو لك الدار وداك الشيء، ومن بعد راه كياخذ هذيك الفلوس ما كتعاود تشوفو. فيت اتونسيون البنات، ما تعطيو لتا شي واحد شي فلوس ولا شي حاجه الا ما شفتوش بعينيكم وشفتو الدار وسنيتو معاه لو كونطرا باي. ما تصيفطوا الفلوس لتا شي واحد. كيفاش كتلقاي الكرا بسهوله وسورتو بشحال؟ باسكو جيم لي ستوديو اللي كتلقاي واشاك فوا كنقلب في لو بون كوان اولا في شي سيت هكا كنلقى ستوديو فيه بزيقه ب 300 و 400 اورو. الوغ شنو غنقول لك، جينيرالمون سورتو في هاد لا ريجيون فين كاينه انا الكرا شويه طالع، حيتاش سي اون ريجيون اللي كيجيو ليها لي توريست بزاف. دونك جينيرالمون في داك لي زونفيرون ديال 500 اورو. بعض المرات كيكونوا داخلين فيها لي شارج، بعض المرات انت اللي كتكلف بلا شارج. خاصك تقلبي مزيان. بعض المرات كيطيحوا هميزات في لو بون كوان، خاصك غير يكون عندك الخاطر باش تقلب وتعيط وتمشي تشوف وتكون سور بلاص. سورتو تكون سور بلاص بحال قلت لك باش تمشي تبقى تشوف بعينيك وتشوف واش يصلح لك واش ما يصلح لكش. سينو الصراحه داك 300 400 اورو هي لا مارج دو بري كوريكت، راه ماشي غاليه، ولكن هذا هو الكرا بشحال داير. لا في اون سولو، لا في اون فرانس كي جاتك فيفر اون سولو، المصاريف لي شارج كو تو دوا بايي، شحال تقامت عليك القضيه. اللي يلا الاولى فاش جيتي وقيلا الايام الاولى فاش جيتي. بون المصاريف هو في كوتي الماكله داكشي زايد شي شويه على المغرب. كتلقى الخضره شويه غاليه داكشي، ولكن راه فاش كتكون بوحدك راه سي فاس تو بو طون سورتير فاسيلمون. راه ما غاديش تحتاج بزاف المصاريف للماكله. سينو بور لي شارج اللي غادي تحتاجي فاش غادي تجي تقريبا خاص تحسبي واحد 1500 اورو مينيموم باش تخلصي الشهر الاول د الكرا والكوسيون د الكرا. حيتاش ضروري فاش تدخلي شي دار كتخلصي لهم واحد الكوسيون اللي كتبقى عندهم باش فاش تكوني خارجه لا ما هرستي والو في الدار كيردوها ليك. والسيكو سوسيال حتى هي. اون بليس المصاريف ديال الاوراق اللي خاصك تصايبي واحد شويه د الفلوس عشان طولا كتقدر بهم بما حليتي ان كونط بونكير. حيتاش داكشي تا هو سا برون دو طون باش تحلي ان كونط فين يبقاو يصيفطوا لك تي بارون الفلوس. اي بور لي ستاج كي كديري تمشي لمدينه اخرى تكري وتبقاي شاده الدار الاولى جونغ تو باي بور لي دو. الوغ بور لي ستاج الا كان ستاج هنا بعدا في فرنسا، الا كان ستاج فايت شهرين وخا يكون فايت شهرين غير بنهار، هذيك الشركه ملزم عليها انها تخلصك في الستاج مينيموم 500 اورو باغ موا. فاش كديبلاصاي راه تقدري تخلصي الكرا ديالك بهذيك الريمونيراسيون اللي كيعطيوك في لونتربريز. سؤال اخر من عند وصال قالت لي سالو زينب، دابا انا باغيه نقرا الميديسين في لا فرانس، بغيت نعرف من نيفو كيطلبوا في التي سي اف، واش من بعد التي سي اف كنديروا شي كونكور باش يقبلونا او نو، وشنو هما لي زونيفرسيتي ديال الميديسين لي زوينين.
Pour faculté de médecine, j'ai aucune information à propos de ça parce que هادشي بعيد على داكشي اللي كنقرا. مي اللي عارفه اقرب يونيفرسيتي د ميديسين اللي كنعرف وكيمشيو لها بزاف المغاربه هي لا فاكولتي د ميديسين اللي كاينه في بوردو. اي بور تي سي ال جو بونس المينيموم اللي خاص يكون عندك هو بي 2. اخر اسئله من واحد لابوني مي صيفطاتهم ليا في واتساب. قالت لي واحد اين شعبه كنتي دايره في الباك. انا في الباك جيتي سيونس مات اللي كنقراو فيها اس في تي ماشي الاخرى. واش ديتي الباك جيتي لفرنسا او لا حتى قريتي شويه في المغرب عاد جيتي؟ فاش ديت الباك درت لي كلاس بريباراتوار مات فيزيك عاد جيت لفرنسا. شنو متبعه انت دابا؟ قلتها في اول الفيديو. جو سوي دون اون ايكول دانجينيور. شحال تقامت عليك المجيه لفرنسا والتكاليف ديال لي زيتود؟ نتمنىكم ما طولش عليك. غادي يسمحوا لي على واحد الدبانه من الصباح وهي كتضرب فوق عيد نجري عليها ما بغاش تمشي. بالنسبه للتكاليف ديال المجيه ما غاديش نقدر نعطيك هكا اون سوم حيت داكشي داخل فيه داكشي كتخلص ليكول، داكشي ديال سيكوريتي سوسيال، ديال المصاريف ديال الماكله الكرا. وصافي 3 زون كو جو سوي اون فرانس دونك ما غاديش نقدر نعطيك واحد لاصون. كانوا هما هادو لي كيسيون ديالكم. نتمنى انني ما نكون نسيت حتى سؤال. ودابا ندوزو للكونكور وغنوريكم لي برودوي اللي فيه. غنبدا لكم بلي برودوي اللي توصلت بهم عند دنمارك وخليتهم لكم، ومن بعد غادي نوريكم لي برودوي اللي انا شريت باش نديرهم في هذا الكونكور. اول حاجه هي هاد الماسكارا هادي ديال اسيلا اوفر سايز. هادي في لا كولور فيولي. كتعطي واحد ليفي زوين سور لي ستيل. كطولهم ما كتعطيش فوليوم مي كطولهم حيت ديجا عندي وحده في النوار. غادي نوريها لكم. ديالي هي ديالي كتعطي واحد ليفي زوين. هذه ما غاديش نحلها كومسا مولاها تحلها بيديها. كاين هاد لو دونتيفريس اللي انا عندي بحالو مي مازال ما جربتش هاد الزرق. جربت الكحل زوين و زوين وكيخلي فريمون ريحه زوينه في الفم. هاد لا بروم هادي اللي وريتكم وحده بحالها البارح كانوا صيفطوا ليا لا مارك صيفطات لي جوج دونك خليت لكم واحد. فيها فريمون ريحه زوينه كتعطي واحد الانتعاشه زوينه للوجه. كاينه اوسي هاد لا كريم ايدغاتونط ريش من اديرما. بغيت نوريكم ديالي مي انا ديالي ديجا ساليتها. هادي غتصلح لي بيرسون اللي عندهم البشره جافه. وفي نفس لي كونكور دايره لكم وحده اخرى ما تعرف هذيك لا بيرسون اللي تربح تكون عندها البشره دهنيه دونك وحده ليا وحده تعطيها لصاحبتها ولا شي حاجه لما جاتلهاش مع لو تيب دو بو ديالها. كاينه هاد لا كريم ديال اس بي ار اللي حتى هي صيفطوا لي منها جوج سوان اكتيف. هذه باغ مازال ما جربتهاش ما نقدرش نقول لكم كيفاش دايره مي فاش تجربها اللي غادي تربح ترد علينا وتقول لنا كيفاش جاتها. هذه كتصلح هذه سي ان سوان انتونسيف لي بوطون لي بوان نوار انتي مارك كدار مره واحده في النهار. دونك فوالا هادشي كامل باش نحلو كومسا ما نخسرش داكشي حتى تاخذوا لا غانيونط وتحلو على خاطرها. درت اوسي ان ديماكيون اللي حتى هو من ادرما كتعجبني فريمون بزاف. هو باقي بالميكا ديالو. هو نيت لو ديماكيون ديالي بور لو مومون هو اللي كنستعمل باش نديماكي لو فون دو تان داكشي. هو ما كيحيدش الماسكارا واتر بروف ولكن الا كان ماكياج عادي كيحيدو مزيان و إلي دو بور لا. كاينه هاد لا كريم نوتريسيف بور لو كور اللي باقيه مسدوده هي فيها هذا مسدود ديالها. كان صيفطات ليا الفول سايز وعطاتني مع هذا بور لو دوني ا كيلكان بور لو تيستي وانا نخليه لكم بور هذا الكونكور. درت لكم هذا لو جيل انتي بكتيريان هادو كتشوفوهم بزاف سور ماشين وهذا اون اديسيون ليميتي درتو لكم باش تجربوه. دابا ندوز لي برودوي اللي انا شريت باش نزيدهم على هادو في لو كونكور. صافي تري لونطون انا كنجمع شي شويه كنقتص باش نقدر نشري لكم هاد المنتجات. دونك كنت باغا انني نربح اكثر من وحده مي البودجي ديالي ما سمحش ليا. ان شاء الله في اقرب وقت نعاود ندير ان كونكور اللي دابا نبدا نجمع عليه باش تربح اون اوتر ابوني سور مارشي. اول حاجه هو هذا الماسكارا ديال ديور. ديزولي لا عميتكم حيت هذا فريمون كيبري بزاف. ديور هذا كنت شريته ديرنيامون وجربته وعجبني بزاف وقلت ضروري ندير لكم واحد بحالو في لو كونكور. نوريكم ديالي كيفاش دايره لا بوص ديالو باش تشوفوا. هذا ما باش نحلو كوم ما تنشفش الماسكارا من الداخل. وخديته في النوار بيسكو درتكم ماسكارا في الموف دونك قلت ماسكارا في النوار ضروري انديسبونسابل. و لا بوص ديالو كتجي وانتوما ديالي كما كتشوفوا راه ديجا خادمه به. لا بوص ديالو كتجي هكا اون بيكو ودرت لكم من واحد لا مارك اللي عزيزه عليا بزاف. لا بيرسون اللي كتفرجوا ماشين غيكونوا عارفينها استي لودور في لي سوان. كتعجبني بزاف بزاف بزاف. وهاد لا كريم هادي صراحه انا صيفطوا ليا وحده.
ها هي هنايا. مازال ما بديتش نجربها، مي ما سمعتش عليها غير الحاجات الزوينين. هذه بور لا بو، هذه بور لا بو غراس، كتصلح باش تماتيفي. دونك غادي ندير لكم وحده باش اون ابوني تاهي تقدر تجربها وتعطي الراي ديالها عليها. قلت لكم دو فيرني ديال كيكو، واحد هكا فهاد الموف هذا اللي يجي زوين بزاف، هاد لا سيزون هادي مغلوق، ودرت لكم هاد لو روز هذا اللي تا هو غادي معاه في لي ميم طون. واخر حاجه درت لكم هاد لاباليت هادي اللي جيسبر اللي غتربحها تعجبها بزاف. هذه سي مون كود كور في لي ديرني باليت اللي شريت، وقلت ضروري نربح وحده فيكم هاد لاباليت باش هي تقدر تيستيها. سورتو اشاك فوا تنحط شي توتوريال كتقولي لي كنبغيو نعاودو لي توتوريال اللي كديري، مي ما عندناش لي ميم باليت كو توا. دونك اخر توتوريال درت كانت فيه هاد لاباليت، وغادي نربحكم وحده منها. ما نحلهاش باش ما نضيعش لا بيرسون اللي غتربحها هي تحلها بيديها، مي غنوريكم ديالي اللي ديجا خدامه بها كيفاش دايره. ها نتوما شوفوا لي كولور، سو سون دي كولور زعما اللي كيداروا فاسيلمون كل نهار، وفيها واحد لارج سيليكسيون ديال الكولور اللي يجيو من هاد الوقيته ديال الخريف وديال البرد. وكيجي معاه بانسو ديال موسخ كيجي معاه بانسو اللي فريمون واعر. لما كانوش عندكم لي بانسو هذاك فيه ان بو استامبور اللي تقدروا تاستامبيو به، وجهه بلا اللي تقدروا ديروا لا كولور هنايا. نتمنى يكونوا هاد لي بروجي اختاريت لكم في هذا الكونكور عجبوكم. باش تشاركوا سي فاسيل، ما غاديش نكثر عليكم في الشروط. هاد الكونكور هذا غنديرو في انستغرام، دونك غنخلي لكم لا فوتو هنايا باش تمشيو وتلقاو فيه الشروط كاملين، وغنعاود نقولهم لكم هنا. خاصكم تكونوا غير ابوني في ماشين ومتابعيني في انستغرام، وطاغيو جوج صحاباتكم باش هما يشاركوا في الكونكور، علاش لا يقدروا يربحوا. هادشي اللي كاين. ما تنساوش تمشيو تشوفوا لا فوتو اللي غنحط لكم في انستغرام اللي حيتاش هي فين غادي تقدروا تشاركوا. سمحوا لي بور لي بيرسون اللي ما عندهمش، مي اخر مره فاش طرحت عليكم السؤال في اون فيديو فين تبغيو ندير لكم كونكور، واش فيسبوك ولا انستغرام، كان كاع الاجابات، كاع الناس اللي جاوبوني قالوا لي في انستغرام، ما عندهمش مع فيسبوك. دونك فوالا، انا غادي نقول لكم تهلاو في راسكم بزاف، ونتلاقاو في لا فيديو الجايه ان شاء الله. باي باي.